Voilà. هذايا ها. وهذوما زوز كاكاو. اي بالضبط. هاي. باهي. جبن كاريز ده ما ننساوه. هذه زبدة. 4 بوزة يلا. 4 بوزة. هذوما زوز. هذوما زوز. كمل زوز. ياغورت ممزوج تبع ديليس هاكا بينا على الاخر. صوص بيتزا زوزة. صوص بيتزا واحدة. واحدة؟ كيف صوص بيتزا جيم. 4 ياغورت بالغالة ديليس هذا. قداش من باكو؟ هذايا البان ديليس. 4 خليطة. ايكوس 4 ديليس هذا بالغلة 4. طماطم وبطاطا، طماطم وبطاطا. وزن كيلو منا خلينا نجيب اللحومات. عسلامة. عسلامة. لا بسلامة، أنا قبل. ما يصيرش أنت قبل. أيوه. الو عسلامة. مش ladies first. لا فماش ladies first هنا. سمعتوه ما شفتوا ال galanterie. فماش. عندي candidat لازمها تربح. حتى انا عندي candidat لازم تربح. Donc استنى شد الصف وكي الناس الكل. ما عجبكش زين. شنو كملتوا؟ Normalement. يزب لا. وين الليستة؟ تقعدوا بعدين شوية. هاي والله مازال دوري ناقص حاجات. جبت كيلو فاروق. هاي يلا. هات عليك. Normal normal. عندك الزيت ما يتعديش الزيت راه. في بالك ولا الزيت ما يتعديش. استنى وينك عاد؟ اللحمة اللحمة. بالعاني لاهي فيك امشي امشي. والله اللحمة يا بنتي والله اللحمة. بشوي. باهي. زيت اللحم ولا؟ ليه يا ولدي؟ ليه يا ولدي هاكا لحمة غادي. والله زيد راك. والله ليه والله ليه مش زيت. زيدك ترجع. ليه ما فماش ما عندناش اللحم قعدت هيك. والله امشي سيبني. والله عندك. سيبني امشي. ناخذوا نبدلوا 4 شوكوبين. اللي يعطيني اللحم مرة. نعم؟ هات. والله ما نعرفها وهو عطاني يعني نقضي معاه. بالحق هذيك ربحت. Crème à tartiner هذه من فانواس. يلا كملنا القضية نمشيو للكيسة. هو c'est bon كملنا؟ ما نعرفش. لا citron اللي لا هذه citron. يلا جافيل. ماشيين هاو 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 c'est bon هاو. هذاك ايه. عندك واحد سويتو. جيب لي جافيل، جيب واحد جافيل و باش نجيب. وين جافيل هذا؟ لا اللي يجي جافيل لا. ايوا ايوا مثبتين كاملين تو انتوما؟ مريقلين. لا لحظة. استنى ساعة، ماشي ال candidat. عنده حاجة ناقصة راك تخرج انت وياه. ايوا تفضل تفضل. لا juste تاخذ. معنيش ناقصين جاي جيش. ايوا شفت كيفاش عرفتكم ناقصين راه. والله عرفت. جاي معين. عنا هذا تبع ال dessert لا ماشي دجاجة تفاح بطاطا فلفل برتقال. حرقها كأنها حرقها. عندنا اللحم هاكا اللحم فريشك والدجاج فريشك والخضرة والغلة بالكليل الايكوس fromage carré délice crème à tartiner vanoise. هذا le reste نتاع الممزوج خاطر عندنا 6 هذوما زوز وهذوما زوز مازالوا زوز في القضية غاديكا. هذا البان ديليس، هذا ال jus تبع ديليس كيف كيف مي دنيا منبع الحياة تعرفوها. هاكا زوز تيكات كاملين. coquette thon السردينة plutôt 4 4 مازالت كعبة غادي. جيزوزة هيا جولدينا موجودة. والله كأنك نجحت يا نادية. طماطم موجودة. عندنا ال préparation نتاع viennoise موجوده، نعملوا بها الملاوي. voilà. عندنا هوني بريك دنوني. préparation viennoise بريك دانوني. عندنا هوني البوزه نتاعنا هيكا. préparation mini burger viennoise كيف كيف. Chocopink هاكم ثلاثة plusieurs goûts، فما الاخرى l'oranger، فما برشا انواع. هذه ال reste نتاع السردينه. bien sûr المنار ما نستغنيوش عليها وما نبدلوهاش، منار thon. هذا اللي بزيت ما تبدا متصدره على الصحن التونسي. كان بس thon، ما نجموش voilà. نحيو ال thon، احنا لازم في السلطة في كل شيء. très bien. والله وليت هذا حافظة المنار سيدي. thon. هذا ال reste نتاع البوزه خاطر عندنا اربع باكوات. préparation نتاع البانكيك تبع viennoise. lingettes ليلا بالطبيعة لازمنا نكونوا نظاف ومعقمين. هذا ال pain تبع ديليس هاوكا. ديليس le leader الخميرة. produits laitiers. bien sûr ديليس c'est le leader des produits laitiers. عندنا فانواز خميره زوج باكوات، عندنا فانواز حليب مركز اربع حكوك. عندك المعجون. هذوما ثلاثة جازوزات من بانش هاكا plusieurs goûts باش ياخذوا رواحكم. هذا الحلواني. تفضل عاد. هذه sauce pizza la marque جيم تبع لمجي، هكا تلقاوها حاضره، فيها les basilic، فيها كل شيء، في بلاصة تضيعوا وقت تستناوها باش تعملوها فوق ال pâte تلقاوها حاضره directement تحطوها. وعندنا الهريسه جي تبع لمجي كيف كيف محرحره. عندنا معجون الحلواني ما لقيتلهمش حل. هاكا deux goûts. papier ليلا ما ننساوهوش. وعندنا كافي ماكسويل هاوس. ماكسويل هاوس كافي جافي ليلا تعقيم وتنظيف. وعندنا jus نتاع ديليس. ايه ليلا. ليلا produit pour la vaisselle. عندنا ال crème tartiflette تبع ديليس. وعندنا سكر محور تاع فانواز خليو بيه. وهذه طماطم. يعطيك الصحة ليلا نادي، يعطيك الصحة. ومسحوق الكاكاو تبع فانواز ما نساوهوش. بارك الله فيك يا سيدي، بارك الله فيك. وربحتك مش فايدة في الجري، فايدة في الحديقة وال ان شاء الله مبروك. النعومة. مبروك. ها اذا فيك ترينيت البارح بالكدا ها؟ ترينيت بالطبيعة. يعني جاية في عشان نخليك تربحني. oui oui oui. ايش بحذينا ما تهمنيش. احنا اللي يلعب معانا نعبيوهم تو. احنا اللي يلعب معانا ماهوش خاسر bien sûr. بالطبيعة. donc عندكم زوز deux bons d'achat من عند مؤسسة الهادي بن عياد، هي الاولى بالبلاد، تاخذ عندك bon d'achat، تاخذ بيه اللي تحب، تزيد عليه، تعمل فيه اللي تحب. bien sûr انت اخر ربحت اليوم معانا هندو، مرحبا بك، ان شاء الله مبروك عليك. expérience. يعيشك. ان شاء الله رمضانكم مبروك الناس الكل. يعيشك. تفرهد شيخ العبد. voilà merci beaucoup، محلاها ال expérience معاك والله، وعملنا جو الكل و merci beaucoup، ان شاء الله رمضانكم مبروك. يعيشك. ميرسي يعيشك. bien sûr باش تهز خريطتك معاك لازم نخلصوها، احنا نخلصوا لهنا بال application My MG، donc حلو l'application voilà وندخلوا في les points convertis و مدام نعطيك ال numéro carte voilà. donc monsieur تفضل، هذوما ال bons d'achat خليه عندك بعد تكمل ال procédure نتاعك. في ختام حلقتنا معنا نقولوا للسادة المشاهدين نتقابلوا معاهم غدوه ان شاء الله مع 5 متاع العشية في موعد جديد وتحدي جديد. ان شاء الله. يلا شيء طيبة، bye bye.